ويلكم باك تو ماي شانل. وللجداد اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو جديد كل يوم خميس. موضوعنا اليوم اللي هو تكيس المبايض او البي سي او اس. كثير من السيدات والبنات بيعانوا من هاي المتلازمه تكيس المبايض، فشو سببها وكيف احنا ممكن نعالجها بالغذاء وبالسبلمنت اللي ممكن تفيدنا كثير. سبب تكيس المبايض الرئيسي اللي هو امبالانس او عدم توازن بهرمونين اساسيين هم الانسولين والكورتيزول. فايش الاكل اللي احنا ممكن يفيدنا علشان نقلل من اعراض او متلازمه تكيس المبايض؟ اول إشي بنصحكم تمتنعوا عنه نهائيا ولازم نقيمه توتالي من الدايت تبعنا اللي هو السكر المضاف او السكر الابيض. عشان احنا نقدر نحافظ على مستوى الانسولين ثابت بدمنا لفتره اطول، لازم اي شيء بيعمل تريجر او محفز انه الانسولين يرتفع بكميات كثير كبيره لازم نقيمه من الدايت تبعنا. واول شيء اللي هو السكر الابيض اللي هو السكر المضاف اللي بنضيفه احنا على القهوه والشاي او حتى الموجود بالسويت او موجود باي اكل ممكن احنا نشتري من السوبر ماركت. ندير بالنا من اي اغذيه معلبه ممكن يكون فيها شيء اسمه هيدن شوجر او السكر اللي بيكون مخبى او انواع السكر المختلفه لازم نمتنع عنها نهائيا بالدايت تبعنا. الشيء الثاني لازم نقيمه من الدايت تبعنا اللي هو الحليب ومشتقاته، خصوصا الحليب البقري. بليز ارجعوا للفيديو حكيت مفصلا عن الحليب البقري وايش هي المساوئ تبعونه وقديش هو كثير بضيفوا له انتيبيوتكس وهرمونز كثير. وطالما الشخص اللي عنده مشكله الهرمون الانسولين والكورتيزول اوريدي في عندنا عدم توازن بالهرمونات، فاحنا ما بدنا اي شيء ممكن يعرض الهرمونات بجسمنا انها هي تتضرر بزياده. وكل الحليب البقري الموجود بالسوق هو مهرمن ومضاف له انتيبيوتكس وهرمونز كثير، فهذا بياثر سلبيا على الهرمونات بجسمنا اللي احنا اوريدي عم نحاول نساعدها وان هي ترجع لمستواها الطبيعي. فنتجنب الحليب ويفضل كمان مشتقات الحليب قد ما نقدر نقيمها من الدايت تبعنا. النقطه الثالثه تمنع عنها نهائيا اللي هي الطحين الابيض او الحبوب ان جنرال. اهم شيء انه احنا نستعيد الطحين الابيض باي شيء نشويات مركبه، يعني بدل الطحين الابيض نستعمل طحين اسمر، نستعمل رز اسمر، فريكه، برغل وكينوا، هذول فيهم الياف اكثر ويعتبر من النشويات المركبه اللي بتحافظ على الانسولين تبعنا ثابت بدل ما يصير في عندنا انسولين سبايكس. الشيء الاساسي اللي بحب احكي لكم اياه عشان تعرفوا كيف تسهلوا على حالكم نوع الغذاء اللي بتستعملوه، اي اكل ممكن فيه سكر كتير او نشويات كتيره بتؤدي انه ارتفاع السكر بدمكم مستويات عاليه رح يؤثر على ارتفاع الانسولين بكميات كبيره، جسمنا رح يفرز كميات انسولين كبيره. كل ما نفرز كميه انسولين كبيره كل ما زدنا من اعراض تكيس المبايض وما قدرنا نعالجه غذائيا. فكل شيء ممكن فيه سكر اكثر بليز اتجنبوه. ايش افضل برنامج ممكن احنا نمارسه علشان تكيس المبايض؟ الدايت لازم يكون فيه زي ما حكينا خالي من الحليب والالبان، يفضل استبدال كل النشويات البسيطه بالنشويات المركبه، يكون فيه بروتينات عاليه ويكون فيه دهنيات عاليه. طبعا كثير ناس تستغرب انه اكل انه دهون، نعم الدهون اهم شيء نركز على زيت الزيتون، الافوكادو، الناتس والسيدز، المكسرات بكميات قليله، وبنفس الوقت اثبت انه زيت جوز الهند او الدهون المشبعه بكميات قليله كثير بتفيد من عوارض تكيس المبايض، وبالعكس بتساعد انه الشخص يتعالج من موضوع تكيس المبايض كل ما زدنا الدهون خصوصا الدهنيات المشبعه بالدايت تبعنا. النصيحه كمان اللي بحب انصحكم فيها انكم تزيدوا من المراميه، يا زيت مراميه يا شاي مراميه. دراسات اثبتت انه الشاي المراميه بيعدل التوازن الموجود بالهرمون الكورتيزول وهرمون الانسولين، فبيقلل من عوارض تكيس المبايض وبيساعد الشخص انه ترجع هرموناته للوضع الطبيعي. والنصيحة الأخيرة بليز للأشخاص اللي في عندهم تكيس مبايض اعرفوا إن هذه عبارة عن متلازمة وممكن علاجها. كثير في سيدات بفكروا إنه طالما أنا عندي تكيس مبايض معناته أنا لازم يزيد وزني على طول وما بقدر أرجع أنزل من وزني. هذا الحكي غلط، مزبوط هي متلازمة ولكن إحنا بنقدر نتحكم فيها. وأهم إشي فيه الأكل، ثانيا الحركة والرياضة. إذا جمعتوا هاي الأشياء التنتين مع بعض، إذا اضطريتوا تاخذوا أدوية هذه باستشارة الطبيب ممكن يساعدكم أكثر، بس أهم شيء إذا أنتم تحكمتوا فعلا بالأكل تبعكم، وثانيا ممارستوا رياضة أو الحركة اللي بحكي عنها دائما على الأقل 15-20 دقيقة باليوم، بيكون كثير بيساعدكم انكم تخلصوا من العوارض تبعتها وبنفس الوقت بتحافظوا على وزنكم بطريقة أفضل. إن شاء الله هيك أكون جاوبت على بعض أسئلتكم. بليز اعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل، تابعوني بالفيديو الجاي. سلام.